حبيبي اهو تيريري خطابك كتير وقالولي تستاهل. ما تكتب يا مولانا البطاقة معايا كاملة البيانات. بسم الله الرحمن الرحيم. كانت عايزة تسمني عزوز. الحمد لله اللي أنا بخير الحمد لله. في ايه يا بت؟ ما تفرحي. بتعيطي ليه يا بت؟ مش عايزة اشتمك يا عروسة يا بت الجزمة يوم فرحك. احمدي ربنا انه بيسترك بدل ما تقعدي جنبي وتبوري. شرارة لا. لا ياما لا. شرارة لا ليه ياما؟ ليه يا اختي؟ شرارة كسيب وطالع معاه وهيبقى الفتوة. والله انت يا اختي لسه غاويه تتشعبطي في حبال زين الدايبه. زين خلاص بح. لا ياما انا مش هتجوز خالص. انا عايزه اقعد جنبك. جنبي؟ وانا جنبي بيوجعني يا اختي ومش عايزه حد جنبي. عايزه ابقى بطولي. اسمعي يا بت، المره دي انا جاي اخدك على فرحك. المره الجايه عزوز هيجي يدفنك. ان جالك الغصب اعمله بجميله. مش هتجوزه برضه ياما. لا هتتجوزيه يا بنت الكلب. لا مش هتجوزه. لا مش هتجوزه. لا عارفه يا بنت الخدامه لو كان عزوز شرب السم اللي انت كنت حاطاهوله كنت هعمل فيك ايه؟ كنت همسكك من رجلتي وعملك شرشوبه بصاحبك الحاره. انا ادعي على ابني لكن اكره اللي يقول امين. حسابك معايا انت ومراسي بعدين. ايه يام؟ خير. مين وكيل العروسه؟ كريم مولانا. انا اخوها الكبير. انا طبعا انا كبير الحي ده كله. اهلا بالعروسه. انا مفيش حد وكيلي ومش هتجوز الجوازه دي اصلا. مش عايزاه يا اخي. ما بحبوش. حرام عليك انت ما عندكش قلب. كريم كلام بنات دلع ماسخ. اكتب اكتب. انا مش عايزاه يا اخي. مش عايزه اتجوزه هو بالعافيه. حرام عليك بقى ما تعملش فيا كده. انا هسيب لك الدنيا كلها وهتفشي عزوز عشان ترتاح. جرايه يا بت. شويتين بتوع امك دول مش هياكلوا معايا. هطفش هولع في نفسي هتفرك مطرحي. هتتجوزيه يعني هتتجوزيه. انا هوريك بقى يا عزوز اني مش هتجوزه وهسيب لك الدنيا كلها انت وامي وامشي. تمشي فين يا بت الكلب؟ يا لهوي هترجع هتروح فين يعني؟ انت واخد الورد وراح فين؟ اقعد بوشك الفقر ده. ما تقوم تشوف البيت راح فين يا باشا.